الكلمة الآن للسيد عمر شطيف حاب عميد فليتفضل. بسم
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله بعد كل شيء، لا إله إلا الله يبقى ربنا ويبنى كل شيء، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. حصنت نفسي وإياكم بالحي الذي لا يموت، ودفعت عني وعنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات، بل أحياء عند ربهم يرزقون. نقف اليوم ونجدد العهد بهذا اليوم العظيم الذي لقنا فيه الشعب الجزائري للرئيس الفرنسي ديغول، الذي أراد أن يتلعب بالألفاظ من جزائر فرنسية إلى جزائر جزائرية، لكن مع تفطن أجدادنا في تلك الفترة علموا ما كان يخبئ الفرنسيين والجزائريين، فخرج الجزائريون في عدة ولايات وقرى معبرين عن رفضهم القاطع لسياسة ديغول. هنا تيقن ديغول ومن معه أن لا مجال لهم أو لا مكان لهم في الجزائر إلا بالتفاوض، فكانت المفاوضات التي أدت إلى الاستقلال بعد سنوات قدم فيه الشعب الجزائري الغالي والنفيس لنحيا نحن اليوم سعداء على هذه الأرض الطيبة التي سقيت بدماء الشهداء، رحم الله شهداءنا الأبرار. في هذا اليوم العظيم كذلك شاء الله سبحانه وتعالى أن تكون الخاتمة الحسنى لأحد مجاهدي المنطقة، حاد الميلود مخلط الذي وافته المنية صلاة الجمعة في يوم الجمعة، وشاء الله عز وجل أن يدفن في هذا اليوم المبارك. فقدنا هذا الرجل الطيب الذي كان بحق رمز من رموز المنطقة، فنسأل الله عز وجل أن يتغمده برحمته الواسعة وأن نبقى على العهد إن شاء الله. نسأل الله عز وجل أن يبارك في أعمار المجاهدين، نسأل الله عز وجل أن يبارك في أعمار آبائنا، نسأل الله عز وجل أن يحفظ الجزائر من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسأل الله عز وجل في هذا اليوم أن يقيض لهذا البلد رجالا طاهرين صالحين يأخذون بها إلى بر الأمان إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم جمعنا هذا لا تدع فيه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا إلى أهله سالما غانما ردته. اللهم احفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم اجمعنا على قلب رجل واحد يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.